عيط لي البارح عبد الرؤوف. زيغود زيغود. السلام عليكم ورحمة الله. صحة غداكم خوتنا العزاز، بارطاجيونا ال live، طلعونا ال live. طلعونا ال live خوتنا، بارطاجيونا ال live. سمير مداسي وعليكم السلام ورحمة الله. 35 3% ال barboteuse هذيك مدام. يا سيد أسيد ربي يبارك فيك، ربي يحفظك. سينيوريتا وعليكم السلام ورحمة الله. خاوتنا العزاز عندنا body هذا راه مخلط بنات ودراري، راهي دخلتنا منه تقريبا 300 حبة. هذا خاوتنا راه يجي مخلط فيه les tailles وفيه les couleurs، ال tissu تاعو قطن ما شاء الله، فيه البنات وفيه الدراري، فيه بنات وفيه دراري خاوتنا العزاز. السعر تاعو 35 و3 ب100 ألف، السعر تاعو 35 و3 ب100 ألف. tissu قطن ما شاء الله، فيه بنات وفيه دراري، الله يبارك. فيه les motifs بزاف خاوتنا، هذا راه يجي مخلط حبه ما تشبه اختها، حبه ما تشبه اختها. السعر تاعو 35 و3 ب100 ألف، 35 و3 ب100، فيه دراري وفيه بنات، الله يبارك. فيه les motifs خاوتنا العزاز، فيه les motifs بزاف. سلعة تجي مخلطة أوروبية الله يبارك، بال étiquetage بالتيكي بالتيكي باهرة. الله يبارك. 35 و3 ب100 ألف خوتنا العزاز. راه فيه les motifs بزاف بزاف بزاف، فيه بنات وفيه دراري، الله يبارك. tissu قطن ما شاء الله، tissu مليح بزاف خوتنا العزاز. 35 و3 ب100 ألف، هم الله يبارك. عندنا هذا الموديل ثاني تاع الترك تاع بنات، هذا فيه من 3 سنين حتى 12 سنة، من 3 سنين ل 12 سنة. tissu ثاني 100% قطن خاوتنا، والله يبارك. فيه les couleurs، هذا يلبس خاوتي من 3 سنين ل 12 سنة، من 3 سنين ل 12 سنة. هذا راه بنات كامل. السعر تاعو ثاني 35 و3 ب100 ألف، 35 و3 ب100 ألف. عندنا l'ensemble هذه تاع السروال اللي جاو البارح لقاوهم خلاص، راه عاودت توفرت خاوتنا العزاز. تريكو هكذا بال demi-manches مع سروال، هذه تلبس من 7 سنين ل 12 سنة، من 7 سنين ل 12 سنة. من 7 سنين 12 سنه. كاين ال motif هذا خاوتي فيه les couleurs، فيه ال jaune وال rouge وال vert وال bleu nuit. وكاين ال motif هذا ثاني فيه ال jaune وال vert وال bleu nuit وال rouge. هذا motif وهذا motif وهذا motif. هذا خاوتي motif. كاين ال motif هذا هكذا، وكاين ديور. هذا خاوتنا 120,000. هذا السعر تاعو 120,000، يلبس من 7 سنين حتى 12 سنة. وعندنا هذه تاع الولاد لاكوست طرشونة، هذه فيها من عامين 8 سنين خاوتي، من عامين 8 سنين، تجي مرسومة من l'arrière. ال tissu تاع هذا موش نيلو خاوتي، وكاين لاكوست اللي تجي نيلو، كاين اللي مش نيلو. هذه مش نيلو. les couleurs فيها les couleurs بزاف. هذه من عامين 8 سنين، تجي مرسومة هكذا في l'arrière، والله يبارك. تريكو تاع الدراري فيه حتى 12 سنة. ام الايام هذه لاكوست راهم فيها les couleurs بزاف خاوتنا. تاع الطرشونه هذه الله يبارك فيها من عامين 8 سنين خاوتي، من عامين 8 سنين، الله يبارك ما شاء الله. هكذا وهاو السروال تاعها. يا رمزي واش نلعب contre ك خويا؟ واش نلعب contre ك في الارضية الميدان تاعكم ولا في ارضية الميدان تاعنا؟ السعر تاعو خاوتي هذا 140,000، 140,000. من الداخل تجي هكذا ماشي نيلو. ال tissu تاعها ثاني ماهوش نيلو خاوتنا العزاز. هذه الطرشونه جديدة لاكوست، تلبس من عامين حتى 8 سنين خاوتي، الله يبارك. في الليل هذه كتافوت ما شاء الله. هكذا les couleurs، كاين les couleurs خاوتي بزاف، كاين في ال vert، كاين في ال bleu، bleu ciel، les couleurs ما شاء الله. ناصر وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. قلنا هذه خاوتي 140 من عامين حتى 8 سنين. وهذا تريكو من 3 سنين ل 12 سنة، فيه les couleurs ما شاء الله. بنات تاع ترك 35 300,000. و l'ensemble هذه تاع 120 راه عاود توفرت من 7 سنين حتى 12 سنة، من 7 سنين 12 سنة. هذه راه بالسروال خاوتي، دخلنا فيها motif ات جدد، كاينة في الديور، كاينة في الكينزو، كاينة في ال simple. الله يبارك بالسروال خاوتي العزاز. هذه ماشي بشورت ولا pantacourt، هذا الموديل راهو بالسروال، يلبس من 7 سنين حتى 14 حتى 12 سنة. السعر تاعو 120,000. والتريكو خاوتنا هذا قلنا راه مخلط بنات ودراري، هذا راه فيه من عامين حتى 12 سنة. هذا فيه les modèles بزاف، ها الله يبارك. هذا سما لازم تجيو تخيروا، حبة ما تشبه اختها، حبة ما تشبه اختها. السعر تاعو 35 و300,000، 35 و300,000. فيه بنات وفيه دراري خوتنا العزاز. الحانوت خاوتي راه في centre commercial لابريس في العلمة، تلقاو بلاكه مكتوبة زين ملابس اطفال. لا برا جهة الواد. رقم المحل 06 68 22 07 51. تريكو لاكوستا 35 ثاني خاوتي اللي جاو حوسوا عليه راهو عاود توفر، الله يبارك. فيه les couleurs خاوتي العزاز. 35 و300,000، 35 و300,000. هذا يلبس من 5 سنين 9 سنين، من 5 سنين حتى 9 سنين. partagez لنا live خاوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كريم تريكو هذا طايشو تحت ما تاع 35 تاع المرة اللي فاتت، هذوك 15 في القاسة، 3 ب 15.